السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، تحية طيبة إلى جميع المتابعين الأعزاء. اليوم أقدم لكم شرح طريقة نقل القنوات من الجهاز، يعني أكثر من قناة مرة واحدة بضغطة واحدة. بالبداية تضغط على منيو، تروح على قنوات اتجاه أيمن، تنزل على كلمة تحريك القنوات. okay، طبعا مثل ما تشوفون عندنا هنا القنوات. طبعا نختار القناة، مثلا عندنا هذه القناة نريد نختارها، نضغط عليها okay. عندنا بعد قناة ثانية، هذا نريد نختارها، نضغط okay. عندنا بعد هذه القناة، نضغط okay. مثل ما تشوفون يحدد اكثر من قناة، هذا السهم اللي قدامكم اللي تشوفوه، هذن الاسهم، يعني قاعد نحدد القنوات ان نختارها، نريد ننقلها نقلة واحدة. مثلا عندنا ذن ثلاث قنوات، نرجع بعد باقة، يعني جهة ثانية أيمن، نختار هذه القناة، نختار يعني بصورة عشوائية، نختار هذه القناة، نختار هذه القناة. مثلا ذني صار ثلاث قنوات، عندنا هذه قناة، عندنا هذه قناة، عندنا هذه القناة. يعني نختار مثل ما تشوفون ذني أكثر من خيار اختارينا، وعندنا ذني ثلاثة. يعني مثلا نرجع بعد صفحات، نروح للأخير أو للوسط. مثلا عندنا هذه القناة، ندوس okay، حددناها. نروح بعد مثلا هذه القناة قطر توداي، نضغط okay. مثل ما تشوفون هسه حددنا اكثر من قناة واكثر من مكان، يعني مو بس مكان واحد. مثل ما تقول اختيار عشوائي للقنوات، نريد ننقلهن نقلة واحدة بدوسة واحدة. ايش نضغط؟ نضغط على كلمة group بالريمون، كلمة group نضغط عليها على مود ننقلهن، او العفو كلمة i info، هذه موجودة بالريمون، نضغط عليها ضغطة واحدة. مثل ما تشوفون صار سهم اصفر هنا، هذا يعني اللي حددناهن كلهن راح يخلي، يعني يقول لنا وين تريد تنقلهن، بس دوس okay. احنا نضغط رقم واحد هنا، رقم واحد. مثل ما تشوفون هذا السهم الاصفر وين ما نروح هو ينزل ويانا، وين احنا نريدهن. مثلا نريدهن هنا، من اختارينا رقم واحد نضغط okay. كل القنوات اللي حددناهن مثل ما تشوفون اجن اول القنوات، يعني اول الاختيار. من بعد ما حددنا القنوات اللي ردناها نطلع exit. هل تريد حفظ القنوات يعني اللي نقلناها؟ قلنا نعم okay. يعني تم تغيير ونقل القنوات كلهن بصورة عشوائية ورتبناهن وحدة ورا وحدة بنقلة وحدة، يعني ما تتعب، ما ظل تنقل قناة قناة. مثل ما تشوفون هاي قدامكم، وحبينا يعني نوصل لكم فكرة ونفيدكم. طبعا الجهاز سترونج 4902، الجهاز يستخدم بفتح قنوات مشفرة، LAN، انترنت، يوتيوب، بهواي مميزات. اتمنى فاتكم هذا الشرح، لا تنسون الاشتراك بالقناة والاعجاب. شكرا لكم ومع السلامة.